انا تكاري تنكاري حالاتي ايه تكاري تنكاري تكاري بس انا اول اشتري نقلك يا شيكا بنا ها بس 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 دور وكشين ده نقلك دن نقلك دن نقلك دن بس راك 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 ده بكشين ده ازالي ده بكم ده تبتاني بكشين ده سكين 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 ده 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 تبتشين بوشور بوشور ده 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 كاش كمان بس اكي زالي ده نقلك دن نقلك دن تمام سكين بارز سكين ده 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 ورا لين بارز ازور ماري ده ده تمام سمكار